نقوم من النجمة لنبنايا انقش الشطبنا شطيفة العيون حمر والشدوق جربن وجلدي قام شيطة والشطبنا شطيفة اتدردحنا في الزايلة دقينا للدلجة اتظلطنا ظليطة الشطبنا شطيفة اتعنقلنا في سنكيت الفلس من فوق واتوهطنا وهيطة إذ جومس علينا الدين رمانا ومرمطنا مرميطة غتسنا في طمل وخبوب الدين وقلبطنا جلبيطة في الجو ماسكين قرون الريح اتورطنا والريطة نجالهم بيقول الموج جاكن الدودو أخذت لي عيطة أنا شنو اللخمة وشنو الدوشة بلاش والبيطة اتندل نوم يا زول سردي بودي وشك الحيطة. والله لكن مسائل صعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الهيئة العليا للمفلسين نقابة المقشطين تقيم مؤتمرها السنوي رقم 99 وتهيب بجميع المفلسين حضور هذا المؤتمر، وعلى الذين وهم عارفين لا يوجد ترحيل ولا واجبات أثناء المناقشات. والله شروط قحلة يا منوفة دي. المناسبة هنا أخوي قالوا يعني وداع دفعة من المفلسين المخضرمين واستقبال دفعة من المقشطين الجدد. كما نرجو من قدام المفلسين أصحاب الخبرات الطويلة الإسهام الفاعل في هذه التظاهرة لدفع المسيرة ودرء آثار الديون. للمشاركة والاعتذار الاتصال ب0000 أو 000000. وكان شركت عديل كدي ماشي تقبض هنا أخوي. تعرف يا منوفة دي الفلس ده وهم ساكت وصو كان بيقتل كان بدا بيك انت وسنا بينا ده. يا زول عليه الجزيمة قدر ما زردنا الحبة دي ما سوا علينا. خلاص نمشي نشارك ونرسم له خارطة الطريق. بعدين اللخبطة ما بتنفع معانا، الواحد يقول لو ما كان مفلس ياباني أصلي عديل كده ما يحوم علينا. بنعمل شروط عضوية، الما زرد وعطية زردة ربع قرنية ما يحوم علينا. منوفلي أين المفلسين؟ أخوي نكون دخلنا بالغلط نحن هنا ولا كيف؟ والله غلط شنو يا أخي، ما قرينا اللعب بتاع أول شيء بعدين دخلنا. كده الناس عليك دي. هو يا هو انت هو هو هوي أنا ها؟ لغتك ما لفلسانة كده، رصيدك اللغوي كاشف. قلت لك يا بنت أبوك دحين ده ما مقر مؤتمر المفلسين؟ وانتوا علاقتكم شنو بالمؤتمر؟ كيف؟ ده نوفل المصنف الأول عالميا، وأنا الأسبوع الجاي كان ما لقيت لي شغل بنتزع منه الصدارة. كده احكوا لي شوية لأني أنا مفلسة خالص. ده هذيك كشكش وصابعك مدرعات ختم ولابسة عليك توب جورجيت وبرضك مفلسة. قول فلس شنو؟ الله يعرض فلسك شنو؟ حمى وصداع شنو يعني؟ أنا حاموت من الفلس. البوتيك بتاعي نسبة الزيادة بتاعته بطيئة جدا، مليون واحد ما بطلع به، ركود وكساد. مليون مليون والله كلام. ليه بتضحكوا هيك؟ أنا بتكلم عن جد. الحاجة أخوي دحين نحن بنتفرج لنا في مسلسل مدبلي. انطروني دقيقة. أمرك يا أخوي، طالما الفلس بقى ملعب ساي كده أمرقنا. والله آخر زمن المفلسين الحقيقيين اختفوا وظهروا المفلسين البراغماتية. أبقى ما قال حاجة يا أخوي. هي أنا بسرعة ذاك هاي عربيته الفارهة بيكون عنده قروش عايز بس يبرنا بيها، رح نتلقاه هناك قبال ما يشتتها. هو هو ها هي ولا جايب لك خبر. هو تعال بسرعة ده. أنا هاي انت المؤتمر بدأ المانحين جو؟ يا مؤتمر ده يا مانحين في المؤتمرات دي. مش قالوا في معونات للمفلسين وكده؟ وانت موقعك من الاعراب شنو الموضوع ده؟ كيف يا اخي؟ نحن تعبانين ومتضايقين والله. واملاكك في الدنيا دي شنو؟ الدنيا دي نحن والله ما رجنا منها ساكت، بس مصنعين. ها؟ مصنعين بس. وتاني مشروعين زراعيين. وتاني شوية عقارات كده. وتاني شركة ترحيلات. وبرضه مفلسين ومتضايقين والله. سمع كان انتم متضايقين نحن نسوي شنو؟ انتوا عندكم مصنع؟ النعبد والحق احنا كان دايرين نقضي ما بنقول عندنا مصانع، بنقول كان عندي لوري واللوري ضارب بوري. لا بالله عندكم لوري واحد بس؟ هو في لوري هو ذاته فيه؟ ما قادر افهم. باختصار شديد نحن عايشين على الهواء مباشرة. كيف يعني؟ لا مصانع لا مزارع. لا شركات لا عربات. لا دولارات لا يوروهات. ولا تعريف حمراء ما عندنا. لا كيف دي يعني؟ ما قادر افهم كده تفهموني. ولينا زمن ما حصل يعني مسكنا ولا لامسنا او حتى شفنا قرش بطريقة كليه او جزئية. ما تطيعونا زي كده صدق. يا اخي قوموا كده بالله. زي ما نقول لك والله بلاط عديل. عشان كده جينا هنا لمؤتمر المفلسين. في مؤتمر تاني الحقوه. حاك شنو ده؟ برضه مفلسين؟ لا لا، مؤتمر الشواطين.